السلام عليكم وتحية والتقدير لكم كبيرة بزاف، ومرحبا بكم معنا، وكنقول لكم جمعه مباركة باش ما سميتو نتوما والوليدات ديالكم. وفي هذا النهار الجمعة تجمعت انا وميمتي العزيزة الغالية على قلبي اللي هي طاطا بديعه في هذه اللمة العائلية، لان ميمتنا وما يمكنش نجلسوا وما نجلسوش معنا الشريفة ديالنا. الله يكبر بك. مرحبا بك طاطا ومرحبا بك عند ولدك. السلام عليكم، جمعه مباركة وباش كنتمناو الصحة والسلامة لجميع الميمات اللي كينتميو لتجب ان الوليد ديالهم. انا كنوب عليكم في هاد الساعة حتى تجيو، على ما تجيو نديروها مجموعين. مرحبا بكم داخل المغرب وخارج المغرب، اللي يخطيكم على تاج الله يجعل ربي يعوضكم كما كتعناو به، كما كتبغيو هذا الشاب وهاد الوليدات. وواحد المراة خايبة ديالو ما كتعجبنيش، ما زويناش كاع، ما ظريفة، هي اللي كتصورنا سبحان الله العظيم. واحد المراة، واحد الظرافات، واحد بنت العائلة، واحد شنو نقول لكم، كيف غنفسرها لكم انا؟ هي ما نفسر لكم حتى تجيو تشوفوا. فهمتوا هضرتي وكلامي. تبارك الله عليها. والمراة ملي كتلقاو راجل ناجح يعني تكون لي وراءه امراة صالحه، بنت عائلة، بنت الناس. يعني يخطيك طاطا، مرحبا بك. واقفة معاه في ظهرو، يعني فيها مسكينه الميمه وفيها الخت وفيها المراة وفيها البنت وفيها كلشي بالنسبة لتاج. وحنا فرحانين بها والله يحفظها له، الله يعاونها على وليداتها. راه مكافحة، راه مكافحة مع راجلها، ولكن حتى هو في المستوى، حتى هو ولد الناس. وها انتم مسكين والله الا باقي ما درنا صداقه لا حتى حاجة، باقي مسكين ما واجدش وهكذاك. وجا كبر بيا وقال لي طاطا يلاه تغداي معنا اليوم الجمعة كتعرض عليك حسنه، الله يكبر بها. مرحبا. ايوا هذه هي اللمة العائلة اللي بغينا. وسنقول لكم جمعه مباركة وباش كتمناو، وهو بالنجاح لوليداتو وبالرحمه المهم حتى هو في الروضة مسكينه، حتى هي الله يوسع عليها اللي عطاتنا هذا الشاب كيجيب لها الرحمة ليها. وحتى حنا تيهزنا هبالنا وتيهزنا حماقنا وكيهزنا تعبنا تنشربوا كنرجعوا بحال الاطفال. النواره ديالنا طاطا العزيزة والله الا مسكينه، كاين لا هو لا مراتو والله العظيم زعما بحال حلفوا وقولوا وليداتنا وما تحشموش. والله الانسان يقول وليداتي وما يحشمش، راه ماشي حنا غير زوينين، راني كنوقعوا في شي مرات هذا، ولكن لقيناهم ولاد الناس ولقيناهم ديال الدوام ولقيناهم ديال الانسان اللي يتكا عليهم واللي الوقت اللي هذا زعما تيمدوا يديهم. راه ماشي الدنيا كلها فلوس، راه كاين شي مرات الانسان ماشي هو الفلوس، الانسان هو الانسان شنو يخرج منه من خير ومن اداب وصواب. وهاد الناس هادو، هاد العائلة الله يجعل ربي يبارك فيها، الله يجعل هاد العائلة ربي يسخر فيها، والله يجعل من حبه الزرع ديالهم الزريعه في تريكتهم، لان التريكه حلوة، تريكه زوينة. والله يجعل ربي يوقف معاه ومع مراتو ومع وليداتو، وحتى نتوما اللي واقفين معاه يا ربي توقف معاكم، وحتى نتوما اللي بغيتوه الله يعطيه لكم سيدي ربي. وانا كندعي معاه من قلبي، وكتعرفوني انا مع سكسو كنموت عليه واني مخيا سكسو دابا وكندعي معاه. جاتني ديك الهشاميه. مرحبا مرحبا، مرحبا بكم وجمعه مباركة وهتاج وحسنيه. واخا وراء الكاميرا تهضر معاكم، هضري مع المتتبعين ديالكم وراء الكاميرا. السلام عليكم متتبعين ديال تاج، ومرحبا بك طاطا، مرحبا بك. ونهار كبير هذا والله، نهار كبير وفرحه كبيرة حيت كتجي عندي طاطا. مرحبا بك وكاع اللي كيشاهد تاج، اللي بغى اللي جا مرحبا والف مرحبا. الله تبارك. شنو تستاهل ولا ما تستاهلش؟ كتعرف تهضر نديروا لها القناة ولا؟ ها؟ كتعرف غير تهضر، هي تبارك الله ماشية عائلة كتعرف غير تهضر. ايوا لا خطيها، هي حاطه عليا الراس وانا حاط عليا الراس. الله يخليكم بعضياتكم. مسكينه الوالدين الله يرحمهم حتى هي ديالها، هذا هو اللي كاين. ويرحم جميع امواتنا المسلمين. اجي لعند السياسي شوية. فرحان باش فرحان اليوم؟ فرحان بميمه طاطا بديعه اللي جات عندنا. مزيان على وليدي يا مولتي، يعطيك النجاح. يعطيك النجاح. وياسمين؟ لا ياسمين، هذه السمية هذه هي حفيظتي، والسميه حفيظتي يا بنت سكينة ياسمين. ولو عندي جوج ياسمينات، جوج كبيدات. دابا نليوك مع ياسمين. مع ياسمين فراقني كيما ديالي الصغيرة. ياسمين باش كتحسي اليوم؟ فرحانة من حيت جات عندنا ماما طاطا بديعه تغدى معانا. شو مسكين يعطيك النجاح الحبيبة ديالك الكبيرة ديالك ميمتي. شنو تقول والمتتبعين تا هما شنو تقول؟ دعي مع ماما حورية كاع اللي كيبغي باباك. وتحياتي لكم كاملين. كلهم اللي كيبغيو باباك كلهم. ماما ربيعة في الطاليان. ماما ربيعة. قول لها ماما ربيعة الله يحل عقدتك، قول لها امين. امين يا ربي. لا يا ماما ربيعة يحل عقدتك. امين. وهاد النهار امين. الله يفاجئها عليها مسكينه. الملائكة والدعاوي الملائكة كنتو تعرفوهم مع سيدي ربي. سي لاله ربيعة بغيت ربي تحفظ سبحانه وتعالى توصل له هاد الدعوة ديال ياسمين ويسمعها ويقول امين. يلا سي تحفة نداء للربلاء عوجتي ولا سي تحفة في هاد النهار الجمعة يرحم لكم ربي الوالدين. الا ما شوفوا كديروا لنا مع لاله ربيعة راه ضروري هاد الحمل خصو اللي قادو وما كاينش من غيركم. الله يرحم والله يشافي الميمه حورية وكنحماق عليها وكنموت عليها. الله يحفظك. وكذلك كنتحيي كنقول اختي سيهام de France تحياتي ليك، جمعه مباركة. وشيوات سهام، اختي حنان، فاطمة، الزهرة، عدد ديال الاخوة والاخوات، ناديه، تحية والتقدير لكم كبيرة بزاف والله العظيم بزاف. الاخت كنزه، بزاف ديال الاخوان والاخوات مساكن اللي كانوا واقفين معنا وربي يحفظهم. وكذلك في هاد يعني هاد الشقة للوليدات كانوا عدد ديال الاخوان والاخوات، كنتمناو من الله سبحانه وتعالى نكونوا ذكرنا ولا نسينا شي اخت ولا شي حاجة غير تسمح لينا ولا شي حاجة. اقسم بالله راكم عارفين امام الكاميرا بعد شي مرات كتقدر انك تزابي شي حاجة. حنا فرحانين اليوم بالوجود ديال طاطا بديعه معنا، الله يحفظها لنا والله ينورها، وراه مهمتنا والله العلي العظيم من القلب. بالعكس انا تنقول لمهمتي طاطا كنقول لها خصك تجي تسكني حدايا، خصك تقربي حدايا. ايوا اش غنقول لك، الله يطول ليها في العمر ديالها ان شاء الله، تجي حدايا ان شاء الله وتبقاو تشوفوا كيف ما يوميا كتشوفونا، غتوليو تبقاو تشوفونا كذلك يوميا، ونكونوا ماشي اكثر من عائلة. ونخليكم دابا ونقول لكم السلام عليكم، شكرا ومع السلامة.